بتعرف تطبخ ايه؟ بعرف. انت عايزه ايه؟ انت بتعرف نفسك ايه؟ في ايه؟ ايه احلى اكله بتعملها؟ احلى اكله بعملها بعرف اعمل طبعا شوي عالمي. مالناش دعوه بالشوي. الشوي انت تجيب حاجات متبله وتقف. لا ازاي اجيب حاجه متبله من الماركت اللي انا اللي بتبلها؟ طب ماشي انا مش عايزه الشوي. انا عايزه بص دي عدتها ازاي عادي كده مفيش مشكله. انا عايزه بعرف اعمل فراخ كويس جدا. فراخ صينيه فراخ بالبطاطس بتتعمل ازاي؟ لا بقول لك ايه بقى جوه المقادير والكلام ده كله بقى. أنا يعني انا ما بحبش الكلام ده. بجيب البطاطس بقطعها وبجيب حلقات البصل وبجيب الطماطم وبجيب شويه ميه وبجيب الفراخ بحطها من فوق بحط شويه صلصه عليها وبحطها في الفرن وبالهنا والشفا يا ست الكل طبعا بالتوابل. بس كده عايزه ايه تاني؟ يعني عايزة ايه تاني؟ فين عصير الطماطم في الموضوع؟ القلقاس بتعمل ازاي يا نورة؟ ما عملتش قلقاس كده ما بحبوش. السبانخ بتتعمل ازاي يا نورة؟ بعرف اعملها على فكرة يا طنط مامة نورة. شفت الموضوع؟